السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة منوعات أم كنوز، عواشر مباركة إن شاء الله. اليوم غادي نقدم معكم dessert اقتصادي ولذيذ جدا. بالنسبة للمكونات، عندنا إطرو ديال الحليب، كيسين من الفانيلا، 6 ملاعق من النشا، ملعقتين من السكر سنيدة، وجوج ديال دانون او ياغورت. حنا هنا استعملنا ال perlé، والافضل تستعملوا ال perlé، كيعطي واحد البنه جميلة جدا. اول خطوه، اعتذر، اول خطوة غادي ناخذ اطرو ديال الحليب وغادي نوضعوا عليه السكر فانيلا، وغادي نوضعوا عليه جوج ملاعق كبار ديال السكر، ونوضعوهم فوق نار هادئة حتى يطيب لينا الخليط ونخليوه يرتاح. ومن بعد غادي نضيفوا عليه دانون، وغادي نقدموه في كويسات، وغادي نديرو من فوقو المكسرات اللي متواجدين عندنا. حنا درنا اللوز، الكركاع، الشريحة والكراميل. اذا كيف ما كتشوفوا، هذا هو الشكل النهائي ديال ال dessert، كيجي لذيذ جدا ويحضر في دقائق قليله. كنتمنى انكم تجربوه وتجاوبوني كيف ما ديما في الكومنتات، وشكرا لكم على التتبع ديالكم، ورمضان مبارك، يعني عواشر مباركه، وكنتمنى لكم دوام الصحة والعافيه، والى فيديو جاي ان شاء الله.